يا خويا، اهلت المنتخبات كلها الا المغرب طلعتهم. يا اخي، هاي ما تعرفوها انتم، بعدكم في عالم التحليل. احنا هذا اللي نبغيه. خليها ببالك، في عالم التحليل اكو رومونتادا هم نسوي احنا بالتحليل، هم عندنا، مو بس بكره القدم. يعني احنا ثلاث فرق رشحتهم العربية تصعد، المغرب ما رشحته. اضربها بكرك، احنا كرك، انت تعرف هاي الكرك اللي يعرثون بالارض، اضربها بكرك راح تروح، بس المغرب لازم ما يصعد. ضربوا شيء. يعني انت رشحت كل العرب الا المغرب، سبحان الله. حتى اطفر العين عنهم، حتى لا يظلون يضغطونهم، خليهم براحتهم. شوف هسه اجوا من ورا. بدون ضغط. قادمون من الخلف. اقول لك، انت شايف الفره مال خالد بن الوليد؟ سامع بيها؟ شايفه لو لا؟ فيلم الرساله. ابغاك تشرحها. شايفه؟ لا، ابغاك تشرحها. هذا ما خالد بن الوليد كان واقف على التله، ها، فقالوا لهم وقفوا على التله، تعال شوف ذولا شنو موضوعهم من ذولا. فجماعتنا كسبوا الحرب، فقال لك الغنائم كلها راحت، اجاهم خالد بن الوليد من ورا، ما كانوا حاسبين له حساب. هاي يسمونها الفره، فاحنا هذا مثل نضربه هناك دائما موجود. احنا نقول هاي الحمد لله ان الفرة خالد بن سويناها. الوليد اسلم في النهايه. ها؟ اقول الحمد لله ان خالد بن الوليد اسلم في النهايه، رضي الله عنه. إيه طبعا. زين، نقول لك يعني. سيف الله. سيف الله المسلول. سيف الله المسلول، ذبح مسلول. نص مسلول. العرب. سيف الله المسلول. اعرف. المسلول. الناس وبي. المهم، هاي الرومونتادا مالتي هاي انا بالنسبة لي. طبعا مبروك للمغرب، hard luck للفرق العربية اللي طلعت. ما تقدم اعتذارك للمغرب، تقول لهم اسمحوا لي، انا والله ما اهلتكم لكن؟ لا لا، بالعكس، اصلا المفروض هسه المغاربة كلهم يحيوني، لان الوحيد ما حطيت ضغط عليهم، خليت المغرب يطلعون ما حد يحسب لهم. يعني تخيل، هزار خابرني، قال لي مغرب، قلت له لا، المغرب تطلع مو زين، يعني خذ راحتك، فهو خذ راحته والجماعة جو برا ما خالد بن الوليد. كلم دي بروين، قال له عادي، الوضع عادي. ريحناهم. كورتوا قلت له ولا واحد يصل الجول اصلا، الجزاء ما يصلون، فهو راح مرتاح. ما شفت شلون ضرب المسطبه هذيك سرها؟ مسكينه مريان، مريان. قالت اساله. لك، لحظة لحظه، قالت لك انت وقالت حق مايد الخليفي. صح. قالت ترى اسامة الطرابلسي، ثلاثتكم كانت تقول لكم المغرب راح يروح قدام، راح يروح قدام. قالت. ولا وتعطيهم وتقول لهم. ادخل. حاولت حتى مسكينه ترقع لكم، تقول لكم يمين يسار، تشرح لكم. ادخل. هو بيقول لك. هسه okay. هو بيقول لك ما هسه okay. حط اتصل, اتصل بمريان هسه، اتصل بيها، قول لها بعد الحلقة ايش قلت لها. قلت لها انا بس المغرب اتوقع راح يصعد لان ما عليه ضغط، ما رشحنا. إي، مو قاعد. قامت تضحك، قلت والله خليها هيك. يعني هم قاعد يطلعونك في ذيك اللحظة من اللعيبة مساكين. عايشين في اوروبا هذا. لا، القصد منه من الكلام، المهم. الاغلبية كانوا مبروك يتوقعون. للمغرب. مبروك. مبروك لهم اليوم انا.